بحال راجلها خرج فيه الجمل في الحبس، عاد ولدو مشاو قرعو جاب الجمل من الحبس. انا نقولها لك، راجلها جاب الجمل من الحبس، جاب لهم الجمل هكا ولاو كيسرح فيهم الجمل. قال لا، قالت لي مشى، قال لها، قالت لي لا حسن ليه. انا كنقول لكم الصراحة، مشات حسن ليه، دارت براسها تصدمات، ما بغاش يحسن الاب هو الاول باش ما يحرقش المفاجاة، حسن لولدو عاد حسن هو. وانا هادشي ما بغيتش نخرجو، ما كنجرحش الناس، فهمتوني؟ جا راه كتبين المناطق الانثوية في appel vidéo. يمكن داكشي اللي كانت عذروها كيهضروا عليهم مساكن، فهمتي كيفاش كيهضروا عليهم، مولفين بداكشي انك العيب. شوفوا الدريات، وحق الله بديت كنتقلق منكم نتوما، شي هذوك الهيشات والله ما قلقوني، والله ما هزوني، حيت عارفاهم. قال لك اللي ضربنا قاعهم يمنا صداعو، ولكن اللي قلقني vraiment هو نتوما. انا هذوك الهيشات كاع ما كنتسوق ليهم، دوك الهيشات الطوبات، ولكن غنبدا نتقلق منكم نتوما. انا صحاباتي ما بغيتش نبلوكي منكم ونبدا نبلوكي فيكم، نغلط في حقكم، فما تجيبوش لي اخبار هذوك الهيشات، هذوك راه sans niveau، بدون مستوى، كابلين الجوع، النوع، المدابزات، الخنز، الوسخ، العذاب، الكحل دايز عليهم. هذوك الناس راه ماشي stables حتى في عقلهم. الدريات الله يرحم لكم والدين، ما بغيتش نغلط في حقكم ونبلوكيكم. اما دوك لا يهمني امرهم، داك الثلاثي الاشرار شنو هي المكانة ديالهم، راه بدون مستوى، كذابين، كيكذبوا عليكم، كيديروا مقالب كذوب في كذوب، كيبيعوكم الوهم، كيبارطاجيو معكم الكذوب والاوهام. الا جلستوا تفرجوا وفكرتوا داكشي بالعقل غتلقاو.